ها إلين حيمد لك ياك. ما كاش قرعه رميتيها قرعه تاعك شتي على رميتيها القرعة شتي انا كل شيء قرعه تاعي ما هذا المسحوق. شتي على بالي عليها عاودوا سخنوه بيدو بالسكر. ماشي حاجة. فهمتيني واش عندك؟ الجوز، اللوز، المشماش، العسل مع الزبدة. هذه جاب لك فيها السمن ولا العسل؟ العسل والزبده، العسل والزبده قلت لك ذوقهم ايه دوك يعطي دوك يعطي اعطيني باطل دينهم يعني. لا لا خمسة باش أمو هذاك ها واحدة ايه ايه انت يا ماما. عمي عطنا وحدة جوزة من هذوك من عمي حبة عمي ساعة. انا نعطيكم واحد شوية نشيكم قرعه كبيرة. بس باقي لي في ايلين. انا بعد انا جفرتكم انا جفرنا معاكم كيما بكري. دوك يعطي لك دوك قبل نقول لكم لازم تقولوها مع انتخاب الحمادي بلال. معليش نسمع تاكلوا لي اثنان. معليش معليش تقولوا بلا ما تاكلوا. حاجة باينة. هيا بصحتكم. الله يسلمك. يلا بصحتكم. بصح هما تستعملوا انتخاب الحمادي. donc انا نقول لك مع انتخاب الحمادي. ما فيهاش هضره هذه. دوك نبداو. الطيبين عطيني همي. لا لا حسن حسن ماشي اسمي. voilà حسن. احفظك همي. ها يعطيها بلا les enfants يشربوا هما بينا les enfants كامل يدخلوا يستقبلوا مني. روحوا تعلموا تلعبوا شوية. يلا les enfants كامل هما يستقبلوا. انا قلت لكم روحوا مني. تعال بابا تعال. مرحبا بكم مدام. جيبي انت ديك. دوكا كامل تاكلوا كامل دوكا كامل. مدام دوك. هذه؟ مازال. هكا. دوكا كامل روحوا منا كامل، روحوا منا. انا ما نديروش، اروح دوق باش كي تروح للدار تقولي مدام طيب لك السفه. اعطيني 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 اعطيني. واللي مازال ما شاركش معنا في طنبوله يتفضل ليه يبقى تشاركوا معنا في طنبوله. يلا مرحبا بكم كامل. لازم كامل تذوقوا، تذوقوا، لازم تقعد البنه في فمكم باش كي تروحوا طيبوا، لهنا ما تشبعوش، لهنا تذوقوا شوية برك، لهنا ندوقوكم برك البنه، هذا ما كان. قدموا لهنا، قدموا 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 لهنا، روحوا منا كامل، روحوا منا. ماذا ما روحي منا، روحي منا. وش رايك الحاج؟ بنينة؟ عجبك؟ صح. راح نروح. بابا ولا نروح. عطينا نزيدونا نشوفوا ولا جهة وجهة. عطيني نشوفوا هاد الجهة منا. هيا معايا ها واحد يدخل منها. زيدي لي منها. أول تعطيني كم تعطيني. هادو راهم يجيو عندنا، زيدي لي منها كامل. مالك مالك. لا مالك. اسمع اسمع. غير.